ذول اثنين يعني يمشون ورا السيد، هم الشيوخ، شيخ وسيد، ولدهم سيارات اخر موديل، يسوون يشطحون بالشوارع. وهنا اكو مضمار مال شو اسمه، يسوون هذا شو يسموها، يحرقون تايرات، يسموها يفترون وبراحتهم لاعبين لعب بالنجف. فن واحد يحاكيهم، هذا ابن سيد فلان وذاك ابن شيخ فلان، يقدر واحد يحكي وياه؟ وهاي المن جايب السمعة السيئة؟ لآل الصدر الكرام. اي يا جمال، هسه الا تقول ابن عون وابن حسن العذاري، انا ما اريد اقول عليه، ما تقول ابن عون؟ اي ابن عون، اي نعم، جاي يشطح بالشوارع وما حد يقول له كافي. زين، قلت لك والله ما خاب بس من ربي، وش يريد يصير خليه يصير. اقول كلمة الحق، تنزع العمامه، تنزع ملابسي، ما خاف، ما زال كلمة حق اقولها بوجه الباطل كائنا من يكن. وآل الصدر علمونا هيك، سماحة السيد ما يرضى بهذا الباطل، والله العظيم ما يرضى، ولو يدري اكو هيك باطل واكو ناس هيك مستهترة اولادهم، بالله العظيم ما يبقيهم، بس ما حد يوصل للخبر.